المسؤولين ديال الماس، سي بوزوبع، قالوا لهم هاد ال1000 اللي جات دابا نخلصوكم كاش، عطيونا ticket نخلصوكم كاش ودخلوا الجمهور في بلاصة اللي كتهز 6000 بلاصه. وجا الجمهور ديال الماص من الامن وداك الشيء، بالنسبة لهم صافي غيحلوا المشكل. المسؤولين ديال الجيش ما بغاوش يعطيوهم، ما بغاوش يبيعوا لهم هذوك les tickets. بقى الجمهور برا. الجمهور، المسؤولين ديال الماص بغاو يحلوا المشكل، قالوا لي دابا شحال كاينه تما؟ 800,000، نخلصوها لكم دابا. مع العلم ان الجمهور، المسؤولين ديال الماص داروا واحد le geste مزيان، خداو les tickets مع الجمهور مع عند المسؤولين ديال الجيش 100 درهم وعطاوه للجمهور ديالهم غير 50 درهم. هذاك الفارق خلصوه المسؤولين ديال الماس. مزيان. جاو عاوتاني مسؤولين ديال الماس، قال لك اسيدي هاد الجمهور اللي جا، هاد ال1000 اللي زايدة ولا 800 اللي زايده، نخلصوا لكم ال ticket ديالها دابا ودخلوها لل terrain. علاش غتبقى برا؟ دخلوها لل terrain، هي كانت بلاصة كتهز 6000 وبعيدة على الجمهور ديال الجيش، وخليو الجمهور ديال بقات خاويه. وبقات خاويه. دابا اللي زوين هو المسؤولين ولا الجمهور ديال الماس فاش دخلوا وشافوا صحابهم ما دخلوش، خرجوا كاملين في métal، مشاو في حالهم. شكون هادو؟ الجمهور ديال الماس. ديال الماس. ما باغين، الجمهور ديال الماس ما باغي مشاكل، ما باغي صداع. normalement terrain كبير والجماليه ديال الملعب، خليو الناس يدخلوها صاحبي. شنو الفرق بين 2000 و 3000؟ ياك هذيك بلاصه فيها 6000 الحاج، هذيك بلاصة فيها 6000 ولا 5000 شي حاجه. خليو الجمهور، ياك غيخلصوها، خليهم يدخلوا.